هي اشتغلت. ال shell type، ال shell type لل transformer بتكون من الشكل التالي. هذا عبارة عن ال core، وال core هذا ال core عبارة عن ايش؟ هذا ferromagnetic material. وحتى اعمل laminations شو لازم اعمل؟ حتى اعمل له laminations لازم يكون في قطع زي هدول، عدد كبير من القطع زي هدول، مش هيك؟ وشو بعمل فيهم؟ بلفهم كلهم على بعض وبنعزلهم حتى ايش نخفف؟ ال eddy current loss، حتى اخفف ال eddy current loss. اذا عندي هون هلا راح اجي الف ال primary هون، هذا عبارة عن coil primary، يعني هذا عدد كبير جدا من اللفات ملفوف هون. بديش احط كل النقاط اللي فيه، فراح احط بس X هون و X هون، يعني كانه هذا عبارة عن هي هذا الشكل، كانه هذا عبارة عن، وهي عدد من اللفات هون موجودة لفيتها، وهذا لفيته حوالين مين؟ حوالين هذا. لو جيت هون قصيت section في هذا وقطعته قصيته من هون، ايش راح اشوف؟ راح اشوف هذا الجزء وهذا الجزء، هذا ال primary او هذا ال low voltage عادة بنستعمله. فال low voltage هو اللي بيكون اقرب لل core، وبعدين عليه نفسه حواليه نفسه بنلف ال high voltage. فهذا ال high voltage وهذا ال low voltage من هون. وين الدائرة المغناطيسية؟ في هون الدائرة المغناطيسية بتنقسم لقسمين، كأنها لها مسارين، لأنه هدول لما يجي عندي، لما أحط افرض عندي ال primary هو ال high voltage فرضا، إذا ال primary high voltage رح يمر current فيه، رح يتكون flux، هاي ال flux رح يمر في هذا المسار وهذا المسار. هلا ايش رح يصير عندي على ال secondary اللي هي ال low voltage؟ هل راح يطلع voltage من ال low من ال secondary اللي هو ال low voltage؟ راح يطلع حسب d phi على dt، مش هيك؟ يعني هون راح يصير عندي من ال primary راح يصير في flux بهذا ال core اللي موجود هون، وهذا ال flux حسب d phi على dt راح يتكون voltage في ال low voltage هون، فهذا بنسميه shell type، وهو اكثر انواع شيوعا. هلا لاحظوا في شغلتين عندي، ال LV حطيته اقرب لل core، وال HV بعدته، لانه ال high voltage عشان يصير اسهل اني اعزل ال HV عن ال core. الشيء الثاني عشان نخفف ال leakage، خفف، واضح شو ال leakage؟ ايش ال leakage يعني؟ انا لما يكون عندي، اذا عندي هون core وحطيت انا هون coil عليه، معظم ال flux راح يمشي في هذا الاتجاه، بس في بعض ال flux ايش راح يعمل؟ راح يصير في leakage. حتى اخفف من هذا ال leakage شو عملنا بال two coils؟ حطيناهم حوالين بعض. تمام. النوع الثاني من المحولات اللي هو اسمه اللي اسمه ال core form. هذا النوع الثاني، هذا مش شائع كثير بس راح نرسمه. يكون عندي هون core، وعندي هون ال core هذا ال primary، وال secondary بيكون عندي بهذا الشكل. فصار عندي هذا ال core اللي كله اللي موجود هون هو مشترك. هذا هون ال leakage راح يكون اكثر من ال leakage اللي موجود هون، مش مستعمل كثير، لكن هذا احد انواع ال transformers. بس اللي شائع جدا هو هذا الشكل. لاحظوا هذا الشكل بعطيني symmetry كمان، فعندي core هون، coil هون، و coil هون، واحد منهم راح يكون ال primary، واحد راح يكون ال secondary.